كيفاش نفتح قناة على اليوتيوب ونحقق ارباح منها؟ اولا لازم نعرفوا كيفاش نستلموا الارباح تاعنا اذا بدينا الخدمة مع جوجل. ناخذ مثال من الواقع. انت خدام عند شركة، وكل شركة فيها عامل يراقب حضور وغياب العمال، حنا اللي نقولوا له ال pointage. على اساس هذا ال pointage هذا يخلصوا العمال. هذا العامل واش راح يدير؟ كل اخر شهر راح يرسل ال pointage تاعو للشركة او الناس المكلفه بتخليص العمال. هذا الانسان هذا نقدروا نعتبروه اليوتيوب. والجهة المختصة بتخليص العمال هي ادسنس، يعني عن طريقها راح تستلم ارباحك او الشهرية تاعك. نقدروا نقولوا هي الواسطة اللي نستلموا الارباح منها لحسابنا البنكي مباشر. يعني يوتيوب يحسب لك ارباحك ويرسلهم لادسنس، ادسنس يعاود يرسلهم لك لل compte تاعك او لحسابك البنكي. يعني بعد ما نفتحوا قناتنا ونولوا نحققوا دخل لازمنا حساب ادسنس. وهذا ما كان. اذا عجبتك المعلومة واستفدت منها شاركها مع اصحابك وزيد cliquer abonner اذا بغيت.